مشوا عني الأحبهم، عصر قلبي بدربهم، أموتا من بعدهم. يروح شلون بيه على الطول سفرهم، طفت عيني بصورهم، دعيت الله ليردهم ويردوني لي. مشوا عني الأحبهم، انعصر قلبي بدربهم، أموتا من بعدهم. يا روح شلون بي على الطول سافرهم، طفت عيني بصورهم، دعيت الله ليردهم ويردوني لي. ترد روحي إذا قالوا هلج كلهم يردون، على جروحي شماتة لو أون كلهم يمرون. ترد روحي إذا قالوا هلج كلهم يردون، على جروحي شماتة لو أون كلهم يمرون. راحوا مني وظليت ذكرى ودمعة وسط البيت بواجم. اخ اخ علي يا ابوي، ويبكي اذا فاقتهم يوما يوما، كيف اذا كان الفراق طويل طويل. ويا عبالي اللي يفارق يوم يومين، ثار الفرق حفلة سنين يا ابوي. اخ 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 اخ، شلون حال مولاتك رقية سكينة بنات الحسين لما فارقن ابوهن؟ شي يقولن؟ يقولن وسالفينا وسالفينا يا ما قعدنا وسالفينا، ويتفاقينا يتفاقينا الشوب سرعة يا ابويا تفارقنا. بويا بويا يا ابويا يا ابويا يا ابا يا ابويا، ويا وحكينا وحكينا يا ما تسامعنا وحكينا. بويا يمر بينا يمر بينا يا صاحبنا ليجي ويمر علينا. بعد شو تقول بنات الحسين على لسان الابوه؟ يقول الحلوه الليالي حلوه الليالي الثاوي ويا الابو حلوه الليالي. اي والله الابو هيبه الابو عز كرامه. ابويا يا غالي يا غالي يا اخ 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 علي يا ابويا، ويا يا غالي عزيزي ويصعب فراقك يا غالي. ويا البيت انا البيت خالي ويلي، ويا جهابت البيت لالي البيت خالي. اخ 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 بوي. الله اكبر. هاي الابيات راح تولم خصوصا اللي فاقد ابوه. شو يقول يا الله؟ يقول ونريد نطيش بويا وين نريد نطيش، ترى حل القلب وين نريد نطيش، وين بويا نحمل ونفرش، انا نحمل ونفرش، ترى يمي الابو نحمل ونفرش. بويا والبيت ما حيش والبيت ما حيش، ترى كان خلافك يا بويا البيت ما حيش. آخ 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 يا ابويا. بويا نفرش الديوان، نفرش الديوان، ترى نفرش الديوان المال بعد، نفرش الديوان. بويا قعدت الحنايا الحنايا تراحت بعد قعدت الحنايا. يا ابويا يا ابويا يا ابويا مع شقول البنات الحسين، اخوان تاسو بنات الحسين. اخ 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 بويا يا قلب المفارق من يذكر احبابه، ترى دمعته ما تنقطع وعينه على بابه. بويا بويا ويندق الباب، انا ويندق الباب، بويا كون على سياعة ويندق الباب. بويا يا بويا ليش وحدر التراب الفايقون يا حدر التراب. اخ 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 بويا بالباب قعديت. اخواني شايفين المفارق عزيزه، بنات الحسين اخوات الحسين يجلسن وقت العصيبه وعلى الطريق، ايش وقت يرجع الغايب يا ابويا. بويا بالباب قعديت ترى مسهيلي مسايا وبهيلي باب قعديت. بويا تريت هيهات اللي راح ما يرجع يا ابويا، انا تريت والجية اللي غايب تريت. بويا ما رد على البيت، ترى ما رد على البيت، بويا ميلي وميلي مشى ما رد على البيت. آخ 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 يا ابويا، بويا يا ابويا، بويا واشتم بالاتراب. اخواني اللي فاقد عزيزه يروح البجانه يطلع دومه لا يقعد يا ابويا. اقول شلون حال بنات الحسين، ويا وشتا ايام وشتا بالتراب قعدت بمجانه واشتم بالتراب يا ابويا. آخ آخ بويا واشتم بالتراب، انا قعدت بمكانه واشتم بالتراب. بويا بويا من حرقت طلعت الاهدام واقلهن وين راعيك مشى اليوم يا ابويا. اخ واقلهن وين راعيك يا المشايل يا اخوة وصلونا اطيل، لكن ان شاء الله مؤسساتنا هم اخوتنا وعزتنا. نقرا هالابيات على لسان حال الميت وش قد فقدنا عز علينا احبه. طبيعة الانسان ما وده يفارق اهله اولاده اخوانه عزاء عليه. شو يقول حال لسان الميت؟ وانا ما اطيعكم ان شاء الله حتى اختصر بالبحث. يا الله هالابيات طالما اقراها مواساة للي اخوه المصابين فاقدين ابوهم. شو يقول؟ يقول ابويا هذا من خايف. كنت اقلكم اجا الموت اللي قدا يبعدنا عنكم. لا يا ابوي بويا هذا المن خايف، كنت اقلكم اولادي اصحابي اجا الموت القدا يبعدنا عنكم. لا يا ابوي ويا ابوي الذمه خما زعلتكم بويا، مو قصد الله شاهد كنت احبكم يا ابويا، بويا يا ابويا بويا تاقدون تاقدون ومشيت ومشيت وداع وراكم صحت بس ما سمعتكم شايد. تعالوا الليلة وحشة لا تروحون بويا، وحق لي عشرة ما شبعان منكم يا ابويا. آخ بويا بذاعي يا بذاعي وجع بس ما وجع موت يا ابويا، ترى مضايعات مد علي ما شافك تقوم يا ابويا. كلش عزيزي خويا كلش عزيزي، ترى يا اللي مشى وكلش عزيزي بويا، انا راح ومني ترى راح ومني بويا، منين اجيب راحة ومنين. خلنا نجي وياكم. ترى كلش عزيزي بويا كلش عزيزي، ترى يلي مشى وكلش عزيزي، انا راحة ومنين بويا راحة ومنين، انا منين اجيب راحة ومنين. بويا شو تقول بعد يا هو يتلقى بويا يا هو يتلقى، ترى خطاكم يا هو يتلقى. ويا ويقعد ويا ولي ويقعد ويا، ترى بالبيت يا ولي قعد ويا، ويا ويلي لقى ويلي لقى، ترى الضياع يا ويلي لقى. ويا ونمشي ويا يا خا خا خا، يا ريت نحمل ونمشي ويا، يا ابويا يا ابويا يا ابا يا ابويا ابويا، يا ما قعدنا وسولفنا، يا ما قعدنا احنا وحكينا. يقول انا بعد اخوات الحسين اخ اخ بويا، ويا صار العصر وفراشك فرشنا يا ويل ضيع خاي وين القى يا ولا ضيع خيا يا القى يا. أنا هم ما أريد أطول عليكم، تأذيتوا بالبكاء خادمكم. لما تنظر زينب إلى دار الحسين وتشوف الدار بيا حال يا أبوي، قالت صديت للدار وشفتها يا أخوي، عنها أيامك الدار وحي نعمتها يا ابن يا أخوي. خويا على عزاز، بويا على عزاز، على عزاز قلبنا شددها يا ابويا. راحت العزاز يا زينب، ايش قالت؟ قالت يا داش ومسدود بابك، عنك مشواحة واحبابك يا ابويا. بويا يا ابويا يا ابويا يا ابويا، يا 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 بويا مغبين ما مروا علينا، ونكسر خاطر اللي يسمع بكينا. ابويا اخ اخ اخ، ابويا عطونا عشيا الشايلين، توعدنا حكمة قايلين يا ابويا. يا والله عدنا حكمة يا لين. اريد اختم المجلس لكن اخدمه واي زينب ابويا. ايه هواي زينب، خدمتك ختام المجلس. هواي زينب شلون فارقت بيت واحد خدمتك، خادمكم. آخ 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 يا ابويا يا ابويا يا ابويا، شو تقول؟ يقول شلون ننسى، شلون ننسى عزيز الابو، شلون ننسى ابويا يا ابويا. ابويا خلصنا وياه، خلصنا وياه، ترى عشرة عمر خلصنا وياه. ويا ونقعد وياه بعد يا هوي نجي له ونقعد ويا ابويا يا ابويا. خادم ختام المجلس على زينب سلام الله عليها. زينب خرجت إلى الحسين، ابويا بخدمتكم. زينب خرجت إلى الحسين حتى نرفع ثواب هذا المجلس إلى فقيدنا وعزيزنا المرحوم بسالم. خرجت إلى الحسين سلام الله عليه. ايش وقت خرجت؟ بالليل، لكن ما عرفت الحسين. ايش وقت عرفت الحسين؟ عرفت صوت أنين من منحر الحسين. قالت سمعت عيون وتقربت لي، ولقيت الولم متوسد يدي. اخويا يا ابو علي يا اخويا، انا يدي ولقيت 1900 جرح بي. انا حريت يا جرح ضمده وجرح خليه، والله خليه. بيت الدعاء اقع العباس تقول له ولا كفل دمع يجري يا ابو فاضل. خويا ولا كيف ولا كيف، ترى يمك والشمر طقني ويلا. خويا ولا كيف ويقل الجافل جوينه، ولا كيف على عناد لقاود. يا